انا اشوف هذا من يدق الباب، يا الله. منو بعد اخوك؟ يا هلا يا هلا بابا احمد، يا هلا يا هلا. الله يسلمك، هذا وليدك من خير؟ يا هلا، شلونك؟ شلون صحتك؟ تفضل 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 تفضل، خذ راحتك ابويا. تفضل تفضل خالد، تفضل خالد. يا هلا زارتنا البركة، تفضل هذا فراشك، تفضل. تعال ابويا جيب مي لعمك، جيب مي لعمك. زارتنا البركة. اسرع ابويا اسرع، جيب مي لعمك. تفضل. زارتنا البركة، يا هلا يا هلا بابا احمد، يا هلا يا هلا. شلونك؟ زارتنا البركة، يا هلا بيك. هلا يا هلا بابا احمد، جيبوا شاي لعمكم. يا هلا يا هلا بابا احمد. هلا بعمك، هلي قل شلونك عمي؟ أمي أمك. تريد جهالي؟ هذول جهالي اصلح لكم اياها؟ تعالوا تعالوا، هذول جهالي. يا هلا يا هلا، سلموا على عمكم، سلموا. يا هلا زارتنا البركة، زارتنا البركة. اقعد ابوي اقعد. الله يخليك يا يلا ابوي قوم شغل المولد، قوم. يلا يا ابوي. شغل المولد انت واخوك، يلا. اي والله المولد يردد. وين ما في غاز؟ شلون؟ ما في غاز. ابوي انا شلون تشغلونه؟ وسيارة مو ناني. ابوي شلون لعاد؟ ابوي مو قاعد اطلع. لا يا ابوي خلينا نروح نشوفه. يلا ابوي يلا. انا اشوف المولد واجيك. روح ابوي روح. صار يا ابو. شلونك عم ابو احمد؟ يلا ابو احمد هسه انتو. والله ابويا شغلتكم المولد، ويا هلا وزارتنا البركة. تعال الله وديك ابويا، استريح استريح ابوي استريح. الله وديك. يا هلا زارتنا البركة ابو احمد، شلونك؟ بنت الاكثر رحم الله والديك. فشرتنا من العالم. لا عم ابو احمد عوف على راحتك. لا ما يصير ما يصير. لا ابويا خليه ياكل براحته، ايش تريد من الولد؟ لا ما يلا يا ابو نرفع الزحمة. يا اخوان بعد ما كنت يلا على الغدا على الغدا على الغدا. يا هلا زارتنا البركة، يا هلا. انا عالي ما هو بشر. لا ابويا وين نعالك؟ يا هلا خلي. لا عمي نعايك علي وعلى راسي. لا ابويا لا لا لا، بعد اخوك عمي لا تزعل. الله عليك عمي، احسبها علينا ولا اشتري لك معاه. ما يصير ما يصير. احسبها علينا. يلا عمو عمو عمو. يا ابويا.